مدير مؤسسة محمد السادس أشخاص وضعية إعاقة الالتحاق نحضر شكل وتسهيلا عمليا للشراكة وارتقاء السياسات العمومية في مجال البيولوجيات. هذا التوقيع الذي يتم بإرادة واضحة. علي المغاري رئيس جمعيه الوئام للاشخاص في وضعيه اعاقه. بصراحه حنايا نشجعوا هذه المبادره اللي اليوم ديال توقيع اتفاقيه شراكه من اجل تخفيض في وسائل النقل خصوصا القطار اللي اليوم كان بشراكه مع وزاره التضامن ووزاره والمكتب الوطني للاستكاك الحديديه، فشيء يعني محمود بالنسبه للاشخاص في وضعيه اعاقه. لكن عندنا في نفس الوقت بعض المؤاخذات، هو عدم اقحام هذه الفئه او المجتمع المدني في الديمقراطيه التشاركيه لتنزيل السياسات العموميه لفائده هذه الفئه. يعني تنعرفوا انه المجتمع المدني هو شريك اساسي في اي سياسه عموميه غادي تهدف لواحد الفئه، خصوصا الفئه ديال الاشخاص في وضعيه اعاقه. هناك مجموعه الاعاقات اللي حنا ما عارفينش كيفيه غيكون التخفيض ديالها او المرافقين ديالها، خصوصا الناس اللي عندهم مستعملي الكراسي المتحركه. هضروا على المكفوفين والمرافقين ديالهم التخفيض، ولكن بالنسبه للناس اللي عندهم كراسي متحركه او اعاقات ثقيله او اعاقات ذهنيه اللي تحتاج كذلك المرافق، حنا ما عارفينش. اكثر من هذا باقي ما عرفناش حنا شنو المآل او المصير ديال بطاقه شخص معاق، اللي هذه الماده ديال التنقل هي جزء من سله الخدمات اللي فيها 13 خدمه على ما اعتقد. القانون ديال بطاقه شخص في وضعيه اعاقه خرج الحيز الوجود، لكن التنزيل ديال هذه البطاقه ما عرفناش لما هذا التعثر ولما هذا السكوت في وجه هذه الفئه اللي تتشكل واحد 3 مليون مغربي حامل الاعاقه وتنتظر هذه البطاقه باش تسنى. لانه اول شيء تسنى التطبيب بالخدمات الطبيه والصحيه، تيسين كذلك التعليم بشروط تفضيليه او يعني بولوج سلس او تربيه دامجه بجميع المناحي ديالها، لانه تعرفوا بعض الاكراهات اللي تعيشهم دابا بعض الاسر بعض الاطفال، انه عندنا مدرسه رائده، لكن المدرسه الرائده والتربيه الدامجه ما كاينش واحد التوافق فيما بيناتهم. هذه امور نتمنى الوزاره، لانه الحكومه كحكومه جميعا في الايام الاخيره ديالها، والملف ديال الاعاقه اليومين هذا باقي فيه مجموعه ديال الكلام اللي خصو يتشرح لهذه الفئه اللي تنتظر منا الكثير. ودائما في الخطابات والتوجيهات المولويه الساميه لصاحب الجلاله تينادي اننا نهتم بهذه الفئه وما بغاش المغرب انه يمشي بسرعتين. فكذلك كاين واحد الفئه ديال هذا المجتمع اللي راه باقا فعلا تمشي بالسرعه الثانيه، اللي هي فئه الاشخاص في وضعيه اعاقه. وعلى الحكومه ان تعي ان المغرب عنده اتفاقيه دوليه وعنده الماده 34 من الدستور، فلا بد من انه الانفتاح عليها بقوه وتنزيلها على ارض الواقع، لان الفئه تعيش التهميش وتعيش الاقصاء وتهميش مجموعه من الامور اللي هي لابد من انها تنزل على ارض الواقع قبل ختام هذه الولايه التشريعيه. وما نساوش يعني كذلك التوصيات ديال الامين العام للامم المتحده، ففي افق 2030 لا يجب ان يبقى احدا خلف الركب. الخامس بان يتحقق بالمنصه الوزير المحترم اريد كلمه من فضلك. عاونا كلمه صراحه كاش التوقيع غادي يتم على شي حاجه اللي باقي خصها النظر ديالنا حنا المعاقين ككل، ما حكاش ما شاركتوناش في هذه المساله. عبد الرزبيل بغينا التخفيض ولكن خلينا نوقعوا نذكروا من بعد. لا توقع صافي نبقى عافاك فين تمشي فين خويا؟ راه الكادر مشطوط مشاو لي حركه هذه. حميد مدير مؤسسة محمد السادس أشخاص وضعية إعاقة الالتحاق نحضر